بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. معكم الأستاذ الحديك, أستاذ SVT. Aujourd'hui, je vais consacrer cette capsule à la correction de l'exercice 2 baccalauréat international PC session de juin 2017. Le but de ces exercices, c'est, comme c'est écrit ici, d'acquérir des capacités pour gérer les examens du bac. كيفاش نقرا المعطيات، كيفاش نعرف الهدف من التمرين اللي عاطيني، كيفاش نقرا السؤال، وكيفاش نربط بين ما هو مطلوب في السؤال وما هو معطي في المعطيات باش يمكن لي نجاوب. هذا هو الهدف. اما الاجوبه راها موجوده في مجموعه من الكتب، موجوده في الانترنت الى اخره. اذا الهدف هو نتعلموا كيفاش نجاوبوا. نبدا. La région de Menasra, dans les environs de Knétra, est connue par une activité agricole importante, surtout l'élevage des bovins et des cultures sur des sols fertilisés par le fumier des bovins riches en ammoniac. غادي نعرب شويه باش يمكن نفهموا. في المنطقه ديال مناصره، الدوار ديال مناصره في القرب من قنيطره، هذه المنطقه معروفة بنشاط فلاحي مهم، خصوصا تربية المواشي والفلاحة على تربة مخصبة بالبقايا ديال الروث البهائي اللي كنسميوه بالغبار، كيتسمى الغبار بالدارجة. riche en ammoniac. Avec un volume estimé de 90 puissance 6 mètres cubes, les eaux souterraines يعني هذا الحجم ديال المياه الجوفيه اللي كاينه في هذه المنطقه. De cette région constitue la source principale تكون المصدر الرئيسي للمياه الصالحه للشرب eau potable والمياه المستعمله في الفلاحه et en eau utilisée dans l'agriculture. La nappe phréatique, المياه الجوفيه de Menasra, la nappe phréatique de Menasra s'alimente par infiltration des eaux de pluie, mais elle reste exposée à la pollution. هذا السوجي ديالنا. إذن كيقول لي أن هذه المياه الجوفية الأصل ديال هذا الماء ديالها كيجي من ترشيح مياه الأمطار عبر التربة، وقالوا لنا هنا بأن التربة غنية بالأمونياك. دونك هنا علاش بغا يهضروا ليا التلوث ديال المياه، وهذا التلوث الناتج عن الأنشطة الفلاحية. تلوث الماء الناتج عن الأنشطة الفلاحية. هذا السوجي علاش بغا يهضروا ليا؟ عندنا دابا لو بيت، الهدف pour étudier l'impact de l'activité agricole sur la qualité des eaux souterraines لتعرف أو لدراسة تأثير النشاط الفلاحي على جودة المياه الجوفية بمنطقة المناصرة. هذا هو الهدف. Des analyses chimiques et biologiques ont été réalisées sur des échantillons d'eau prélevés de 4 puits. يقول لي هناك تحاليل كيميائية وبيولوجية أجريت على عينات من الماء مأخوذة من 4 آبار 4 puits indiqués dans le document 1. ها le document 1. ها le puits 1, ها le puits 2, le puits 3, le puits 4. les puits الآبار. هنا عندي الطريق كتهمنيش، وهنا عندي لي ليميت ديال لا ريجيون دو مناصرة اللي عاطيني في الموضوع ديالي، وهنا واتسبو. Bien. Les résultats de ces analyses sont présentés dans le tableau du document 2. le document 2 ديالي. اش عاطيني فيه هنايا؟ عاطيني الآبار ب4، وعاطيني لي بارامتر ديال هذا الماء ديال هذا البير وديال هذا البير، عاطيني l'amoniac، النسبة ديال l'amoniac في كل بير dans chaque puits، النسبة ديال les nitrites والنسبة ديال les nitrates، والنسبة le nombre de CF. CF يعطينا لي هنايا les coliformes fécaux، وغيجيو هنايا غادي يقول لي les coliformes هنا les streptocoques fécaux، هادو دي ميكرو اورغانيزم جراثيم اللي كيمكن نوجدوها في المياه، وغنشوفوا المصدر ديالها منين كتجي. مزيان. دونك اناليز الشيميك هي هذه
والاناليز بيولوجيك هي هذه في الابار ب4. وهنا عاطيني لي نورم دو بوتابل، يعني المعايير ديال جوده الماء هي هذه اللي خاصها تكون عندي. هذه بالنسبه للامونياك خاصها تكون عندي اقل من 0.5 ملغ في كل لتر. وهنا خاص تكون عندي أقل من 0.1 بالنسبة للنيتريت، أقل من 50 بالنسبة للنيترات، et ainsi de suite. 0 بالنسبة للجراتي خص يكون 0 باش يكون الماء صالح للشرب، خص تكون 0. دونك هنا عطيني معطيات خصني نقراها ما نهملهاش. لي كوليفورم فيكو، لي ستريبتوكوك فيكو، يعني هذه مع هذه، sont des micro-organismes qui se trouvent dans la matière fécale des animaux et de l'homme. Les déchets solides ديال les animaux et les hommes. الإنسان والحيوان كنوجدوهم في لي ديشي ديالهم، الفضلات الصلبة ديالهم كنوجدوا هادشي، هاد لي كوليفورم. Dans le sol، معطى ثاني، dans le sol l'ammoniac se transforme en nitrite puis en nitrate. يعني أن هذا l'amoniac اللي عندي هنا il se transforme en nitrite puis en nitrate. هنا pour identifier l'origine des coliformes fécaux, les streptocoques fécaux، يعني باش نعرفوا المصدر ديال هادو هل هو حيواني أم بشري، on se base sur le calcul du rapport CF sur SF. يعني هذا مقسوم على هذا. تقول لي les bactéries sont d'origine animale et non humaine si le rapport qu'on a trouvé ici est inférieur à 0,5. هادو راه مهمين غادي يسولونا عليهم من بعد. هاد لي دوني وين غادي نستعمل ولي دوني ديال لو تابلو. On passe à la première question. En se basant sur les données du document 2, comparer à l'action l'oula, comparer les valeurs de NO3 يعني هذا و CF و SF. يعني هادو ما نهضرش عليهم، ما نطلبهمش مني. Je vais comparer هادو مع H. Donc comparer les valeurs NO3, CF et SF détectées dans les eaux des puits étudiés الآبار المدروسة aux normes d'eau potable. يعني je vais comparer هاد الشيء مع هاد الشيء. Je vais comparer هاد الشيء اللي لقينا في les résultats ديال les analyses biologiques et chimiques مع les normes d'eau potable. ها فين مهمة القراءة ديال السؤال. D'abord une comparaison اللي ما كتطلب لا حفظ ولا والو. هيا. Puis la deuxième partie ديال لا كيستيون حتى هي مهمه، كاين دي زاليف اللي كينساو لا دوزيام بارتي. اي ديدويزي لا بوتابيليتي دي زو دو سي بوي. سا فو دير واش هاد المياه اللي عندي في هاد الابار صالحه للشرب ولا لا. دونك جو دوا دابور كومباري. الشاهد عندي باش نقول بان راه صالحه للشرب هو هذا. نمشي نديرو لا كومباريزون دابور. دونك اون كومونس بار لو نيترات. Remarquez ici que seul le puits A a une valeur inférieure à 50%. Par contre, le puits 2, 3 et 4 ont donc de valeurs supérieures, donc non potables. Le nombre de CF, seul le puits 4 a la norme de l'eau potable. Les autres puits, comme des bactéries CF. بالنسبة للSF كلهم les 4 puits ما داخلينش في لا نورم، حيت فيهم les bactéries ou bien les micro-organismes les streptocoques fécaux. خص ما تكونش، خص تكون زيرو. ها لا كومباريزون ديالي. هادشي اللي قلنا دابا بغينا نكتبوه. الوغ لا كونسونطراسيون دو نيترات هذا dans l'eau du puits A، le puits A est inférieure à celle de la norme. هنا عندي 26 هنا 50. يعني
مزيان. Il est inférieur à la norme d'eau potable. Alors que cette concentration, le nitrate, est supérieure à la norme dans les autres puits. Le puits 2, 3 et 4. Il est supérieur. احنا دابا درنا لا كومباريزون ديال هذا الشيء مع هذه. دابا غندوزو نديرو لا كومباريزون ديال هذا الشيء مع هذا. On passe. Dans les eaux des puits 1, 2, 3, 1, 2 et 3, le nombre de coliformes féconds dépasse la norme d'eau potable. La norme d'eau potable, il y a 0. Le nombre de CF, il dépasse la norme d'eau potable. Par contre, seul le puits 4, voit la norme. Donc, alors que les eaux du puits 4, restent dans la norme. Absence de coliformes. 0. Il y a 0. La même chose, dans les eaux des 4 puits, le nombre de streptocoques fécaux dépasse le nombre d'eau potable. Deuxième, la comparaison. La déduction. La déduction. Et déduisez la potabilité des eaux. Donc, on a les gens فين هو البير اللي يمكن المياه ديالو صالحه للشرب؟ حتى واحد. هذا واخا عنده هذه ناقصه راه عنده لي ستريبتوكوك وعنده لي كوليفا. هذا واخا عنده سي اف ايكال 0 راه عنده اس اف ايكال 2,5 10 puissance 3 فيه هاد لي بكتيري. دونك حتى شي واحد فيهم لا. Déduction d'INA, les eaux des 4 puits étudiés sont polluées, donc non potables, imbuvables par l'homme. Les puits 4 ما خدامينش ما صالحينش للشرب. لاحظوا اننا في لا كومباريزون وفي لا ديدكسيون حنا ما حافظين والو. حنا كنستعملوا المعطيات اللي عطاونا كنقراوها كنفهموها وكنستعملوا المعطيات وكنجاوبوا كنربحوا القطط gratuitement. On continue. Calculez le rapport CF sur SF pour les 4 puits et déduisez l'origine des coliformes et streptocoques fécaux détectés dans les eaux. هذا الشيء اللي لقينا في هاد لي زو l'origine ديالو واش انيمال ولا humain واش مصدر بشري ولا مصدر حيواني. حنا راه عاطينا في المعطيات في لو دوكيومون دو في الاول بانه الا كان عندي هاد لو رابور اللي غادي نحسبو الا لقيتو اصغر من 0.7 ça veut dire راه d'origine animale. On commence le calcul. عندي CF وعندي F وعندي SF. كناخذ الكالكولاتريس هذا مقسوم على هذا في لو بي 1 هذا مقسوم على هذا في لو بي 2 هذا مقسوم على هذا في لو بي 3 وهذا مقسوم على هذا في لو بي 4. كنلقى هاد لي ريزولتا على الريزولتا ديالي اللي كنلقى. Remarquez que dans tous les puits, le rapport il est inférieur à 0,7. La déduction, le rapport calculé pour les 4 puits est inférieur à 0,7, ce qui signifie que l'origine de ces micro-organismes est animale et non humain. حيت عارفين هنا في الأول كيقول لي راه إلا كان هاد لو رابور سي اف سور اس اف اصغر من 0.7 راه المصدر ديال هاد لي ميكرو اورغانيزم هاد لي كوليفورم مع هاد لي ستريبتوكوك راه الي انيمال وماشي هيومان. داكوغ. هنا تاني عاودنا جاوبنا وربحنا القطه ربحنا هاد القطه هادي gratuitement. انا ما حافظ والو. Je calcule, j'utilise les données et je fais ma déduction. On passe. En se basant sur les données du document 1 et 2 et sur vos connaissances, expliquez l'origine de la pollution des eaux souterraines dans la région de Mnasra par les nitrates. احنا اش عاطينا في الاول كيقولوا لنا بان راه هذوك لي زو سوتيران كيجيو من الشتاء اللي كتمر عبر التربه infiltration des eaux de pluie à travers le sol.
اش قالوا لنا كذلك؟ قالوا لنا بان هذاك لو سول راه كنستعملوا فيه الغبار لو فوميي دي بوفان، وقالوا لنا بان هذاك الغبار فيه لامونياك. هذا في لو ديبي ديال لو دوني. في لو دوكيمون 2 في لا ليجوند ديالو كيقول لنا بان هذاك لامونياك سو ترانسفورم en nitrite et en nitrate. Puis, on passe à la question, les données ديالنا اللي كانوا عندنا، les données ديالنا، le tableau ديالنا، les données. Donc, l'explication ديالي شنو غتكون؟ Utilisation intensive de fumier, utilisation intensive de fumier des bovins, والغبار اللي كنستعملوها في التربة، enrichissement du sol par l'ammoniac. ملي جبنا هذه جبناها من لو ديبي ديال l'exercice، عطينا لنا في لو ديبي ديال l'exercice. Transformation de l'ammoniac en nitrate au niveau du sol. منين جبناها؟ من هنا. هي كيقول لي بان l'ammoniac se transforme en nitrite puis en nitrate. Okay. Infiltration de nitrate sous l'action des eaux de pluie. هذه منين جبناها؟ جبناها من لي دوني التمرين في البدايه ديال التمرين قالوها لي سوتيرين، وهذا ce qui explique l'augmentation de la concentration de nitrate. هذا le nitrate هذا اللي كثير عندي هنا ce qui explique l'augmentation de la concentration de nitrate et pollution des eaux souterraines de Mnasra. هنا ثاني انا ما حافظ والو. لي دوني اللي عطاوني في لو ديبي ولي دوني اللي عطاوني في لو دوكيمون 1 هما اللي استعملت pour expliquer هاد l'augmentation de la concentration ديال لي نيترات هادو. علاش عندي لي نيترات كثار هنا؟ استعملت لي دوني اللي عطاوني في ليكزيرسيس، استعملت لي دوني اللي عطاوني في لو دوكيمون، وضحت النقطه ديالي. نقطه فاصله 25 غراتويتمون، انا ما حافظ والو. داكوغ، هادشي هو اللي خص تردوا ليه البال. كاين دي زيكزيرسيس ودي كيستيون اللي النقاط ديالهم غراتوي، يمكن يكون تربحوهم بلا حفاظه، ولكن avec un peu de concentration et de patience. نقرا شويه عليا ونعرف شنو لو سوجي ديالو، لو سوجي ديالو شنو مطلوب مني. On passe maintenant. دابا عرفنا المشكل، دابا يدوزو معايا لا سوليسيون afin de trouver des solutions au problème de la pollution des eaux souterraines par les nitrates ديال المنطقه د مناصره. On propose l'exploitation des données suivantes. Alors, عطيني d'autres données. كيقول لي la culture de la févrole. La févrole هو واحد une variété de fève، واحد الفول صغير كيدار العلف ديال البهايم ديال الحيوانات، كيدار هو فول صغير كيتزرع وكيتعطى في العلف. La culture de la févrole contribue à l'enrichissement du sol en azote minéral facilement assimilable par les plantes. يقول لي ملي كنديروا هاد الزراعه هذه كتساهم في إغناء التربة بمادة الأزوت المعدني اللي هو سهل الامتصاص من طرف النباتات. À titre d'exemple, une févrole d'hiver laisse dans le sol de l'azote minéral qui couvre 67% des besoins d'autres cultures comme le blé. يعني يخلي لي 67% من الحاجيات من هذه الماده ديال الازوت بالنسبه لزراعه القمح. يعني الا بغيت نزيد انا الاسمده شحال غنزيد؟ غنزيد 33%. من 67% خلاتها لي هذه. تكلمتوا على التناوب الزراعي، هو هذا اللي عندنا دابا. يعني واحد العام كنديروا الفول، واحد العام كنديروا القمح، باش هذاك الفول كيخلي لي في التربه واحد النسبه كبيره من الازوت. نشوفوا les données اللي عطاونا. Le document 3 montre la variation de la teneur en nitrate d'une eau souterraine en fonction des pratiques agricoles dans une région de la France durant la période allant de 1963 à 1988. هنا بيشوفوا تأثير ديال هذا التنوع ديال الفلاحات على حماية المياه الجوفية من التلوث. اللي عطاوني مزيان، شويه عليا قرب شويه عليا.
la teneur en nitrate, هذا لو نيترات داك NO3- اللي كيلوث لينا حنايا المياه، هو المشكل ديالنا لان في المياه الجوفيه ديال المناصره هو هذا لو نيترات. هنا عندي لا ليجوند عاطيني 4 ديال المقاطع. سول نون كولتيفي، هذا تربه ما مزروعاش كاع، كنشوفوا لا تونور او نيترات في لي زو سوتيرين اللي تحت منها لي نورم دو بوتابيليتي، هذه لا تونور او نيترات في المياه الجوفيه اللي موجوده تحت تربه غير مزروعه. هنا المياه الجوفيه لا تونور او نيترات في المياه الجوفيه الموجوده تحت تربه مزروعه بالتناوب مع الفيفرون، يعني واحد العام كنديروا الفيفرون، واحد العام كنديروا القمح وهكذا. 3 نيترات، لا تونور او نيترات، نسبه نيترات الموجوده في المياه الجوفيه المزروعه تحت تربه مخصبه بروث البهائم اللي غني بالامونيا قلنا. وعندي اخيرا لا تونور او نيترات في مياه جوفيه الموجوده تحت تربه اللي وقفنا فيها استعمال روث البهائم. هنا دابا تربه غير مزروعه نسبه التلوث، تربه مزروعه بالتناوب بين الفول مع القمح النسبه ديال التلوث بالنيترات، تربه مزروعه مخصبه بالفوميه ديال لي بوفان بحال التربه ديال المناصره. شوف التلوث كبير، هو اللي لقينا في هذاك لو طابلو تلوث مرتفع. وهنا ملي كنحيدوا هاد لو فومي، هاد الغبار ما باقيش كنديرو ولا كنستعملوه بطريقه معقلانه، كيعاود ينزل عندي هادشي مزيان. دونك هنا يمكن لي نعاود نربط بين استعمال الغبار الغني بالامونياك والتلوث ديال المياه الجوفيه. هنا عندي لا نورم دو بوتابيليتي، حدود الكميات ديال النيترات ديال المياه الصالحه للشرب، هي هذه. الا فتنا هذه المياه اصبحت غير صالحه للشرب. نشوفوا لا كيستيون ديالنا. Décrivez la variation de la teneur en nitrate des eaux souterraines en fonction des pratiques agricoles, des pratiques agricoles illustrées dans le document 3, et proposer une solution pour améliorer la qualité des eaux souterraines de la région de Mounasra. مزيان نمشيو نديرو لا ديسكريبسيون، الوصف. بغيت غير الوصف هذا، داكوغ. نمشيو نديرو ليه الوصف. نشوف هنا شنو عندي، هنا شنو عندي، هنا شنو عندي. إلا لاحظنا بالنسبة للتربة غير مزروعة وتربة مزروعة بالتناوب مع الفيفرون، كنلقى أن النسبة أو لا تونور أو نيترات في لي زو سوتيرين كتكون أقل من لا نورم دو بوتابيليتي. سافو دير كو المياه هنايا صالحة للشرب. هنا كترتفع لا تونور، هي كترتفع، مياه ملوثة فات ليا لي نورم. لي نورم هنايا هي 50. راه عندنا في لو طابلو ديالنا نيترات ما خصوش يفوت 50. إلا فات 50 كتولي المياه ملوثة أو بولوي. في 4 ملي كنوقفوا استعمال الروث ديال البهائم يلاحظ انخفاض في التلوث بالنيترات. هو كينخفض. هذه هي الديسكريبسيون ديالي. إلا فهمتها نبغي ندير التعبير ديالي بشوية عليا. Dans le sol non cultivé، يعني هذا اللي هو دو، et le sol cultivé en rotation avec la févron جوج، هذا وهذا، la concentration en nitrate des eaux souterraines est inférieure à 50 mg par litre. À 50 mg. La teneur en nitrate est inférieure à 50 mg par litre. Ça veut dire qu'elle reste dans les normes de potabilité. يعني مياه صالحة للشرب. دابا غادي نمشي ل 3. La fertilisation du sol par le fumier, ça veut dire le sol 3, des bovins par le fumier de bovins
engendre une forte augmentation de la teneur en nitrate des eaux souterraines qui atteint 120 mg par litre. Alors, ce qu'on a dit, 50. Quand on est 120. Donc, elle dépasse la norme de potabilité. Donc, là, l'eau souterraine n'est pas potable. دابا غادي نمشي لهادي 4 l'arrêt de l'utilisation du fumier de l'utilisation du fumier يعني وقفنا استعمال الروث ديال البهائم dans la fertilisation du sol لتخصيب التربه est accompagné par une diminution progressive de la teneur de nitrate des eaux souterraines qui se rapproche de la norme de potabilité. هي غادي كتجي تقرب la norme de potabilité يعني كينقص فيها التلوث. اش درت هنا؟ درت لا ديسكريبسيون وانا ما حافظ والو. داكوغ؟ علاش؟ حيت تعلمت كيفاش ندير لا ديسكريبسيون باللي دوني اللي عطيني ديسكريبسيون دان غراف. عطيني لي دوني كندير الوصف ديالهم سي تو. وعندي تقريبا واحد النقطه هنايا غير لا ديسكريبسيون. نمشي دابا لا سوليسيون. شنو هي لا سوليسيون؟ دونك خصني نشوف البلاصه اللي ناقص فيها لا تونور اون نيترات. كاين عندي هنا وهنا، ولكن هنا التربه غير مزروعه، انا ما يمكنش نولد بلا زراعه. دونك يمكن ندير هذه الزراعه هذه ديال التناوب كولتور الترني افيك لا فيفرول، ندير زراعه متناوبه مع نبات الفول. علاش؟ حيت هذه ما كتلوثش ليا المياه بزاف، ما كتلوثش ليا المياه. اولا نقص هنا ثاني نقص من استعمال هذا الغبار ديال الحيوانات، روث البهائم. دونك اما هنا هما بجوج. هذه لا حيت تعطيني تلوث كبير، هذه لا حيت ما فيهاش الزراعه، خص الارض تبقى بلا زراعه، حنا بغينا نديرو الزراعه. دونك دو سوليسيون، كاين عندي هذه وكاين عندي هذه. هذه اللي عندي هنا بروبوزيسيون دون سوليسيون culture de la fève en alternance avec d'autres cultures. هذه هي جوج، هي فيها النسبه ديال التلوث ضعيفه. كوم فيرتيليزان هنا ثاني كيقول لي لا راسيوناليزاسيون، عقلنه استعمال الغبار du fumier des bovins comme fertilisant du sol de la région de Minasra. Voilà. إلا لاحظتوا معايا من لو ديبي ديال التمرين وحنا كنجاوبوا وحنا ما حافظين والو، ما كنقولوش ما غاديش نحفظوا، حنا غادي نحفظوا، ولكن راه ماشي كاع داكشي اللي حفظتي غادي تستعملو. راه يمكن يعطوك حويجات اخرين اللي خصك تستعمل فيهم لي كاباسيتي ديالك اللي اكتسبتي مع الاساتذه ديالك، كيفاش توظف المعلومات، كيفاش دير التحليل، كيفاش دير المقارنات، كيفاش دير الاستنتاج الى اخره. هذا هو الهدف من هذا التصحيح ديال هذه التمارين. نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا التمرين. كنعاود نكرر، ماشي من الاجوبه ولكن من الطريقه ديال قراءه المعطيات ومن الطريقه ديال قراءه الاسئله الى اخره. شجعونا بالملاحظات ديالكم وبالمشاركات ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في تمرين اخر ديال 2017 في فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.